بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. طبعا احنا في الفيديوز يا جماعة خلصنا لجونيور 6، خلصنا يعتبر في الشرح كده في الاكسبلانيشن، خلصنا يونت 1. قبل ما نبتدي في اليونتس الجديدة فحبيت ان احنا نحل الجنرال اكسرسايزز على يونت 1 من السكول بوك، لان دايما الاكزامز بتيجي الافكار بتاعتها من السكول بوك او افكار شبيهة ليها او من الاكزامبلز بتاعت السكول بوك. فياريت كلنا نحل الاكزامبلز والاكسرسايزز بتاعت السكول بوك قبل ما نحل المعاصر. طبعا في المعاصر بيبقى فيه برضو questions من السكول بوك وبيبقى عليها الساين بتاعت السكول بوك جنبها. طيب اول حاجه بيقول لي write the ratio between the two numbers in its simplest form. تمام، 16 and 64. هنقول كده 16 to 64. طيب دي كده مش في السمبلست فورم، احنا عايزين نجيبها في السمبلست فورم، فلازم نعمل divide by the highest common factor. طب هنجيب الهايست كومن فاكتور ازاي؟ انا عندي كده بالاناليسيس في طريقتين. بالاناليسيس دي كده 16 تمام 2 divided by 2. احنا بنعملها بنجيب الاناليسيس بالبرايم فاكتورز. يعني ايه برايم فاكتورز؟ يعني النمبرز اللي احنا بنعمل عليها الديفيجن بتبقى برايم برايم نمبرز. دي even number ف divided by 2 equal 8 divided by 2 equal 4 divided by 2 equal 2 divided by 2 equal 1 لحد ما نوصل لل1. بعد كده ال 64 and then divided by 2 equal 32 divided by 2 equal 16 divided by 2 equal 8 divided by 2 equal 4 divided by 2 equal 2 divided by 2 equal 1. تمام، يبقى أنا عندي كده في هنا 2 repeated 4 times بين ال 2 numbers، يبقى ال highest common factor عندي اللي هو 2 times 2 times 2 times 2 اللي هو equal كام؟ 16. يبقى ال highest common factor عندي هنا equal 16، يبقى أنا هعمل هنا divided by 16 هنا divided by 16. divided by 16 equal 1 2 64 divided by 16. طب هعرف ازاي 64 divided by 16؟ انا هنا عندي اهو ال 16 وصلت هنا 64 عشان توصل لل 16 لحد هنا اللي فوق دول. ال 64 لما عملنا لها اناليسيز وصلت لحد ال 16 ابتدت من هنا، يبقى اللي فوقيها كام؟ 2 times 2 يبقى 64 divided by 16 equal كام؟ equal 4. يبقى 64 divided by 16 equal 4، او نعملها على الكالكوليتر. تمام، هيديني الريزلت بتاع الديفيجن عادي. تمام، كوشنت يعني. طيب ايه الطريقه الثانيه؟ ان انا مثلا ما اعرفش، يعني بدل ما اعمل الاناليسيس ده هقول مثلا ان 16 to 64 هعمل مثلا دي divided by 2. تمام، هيديني 8 to 32. انا عارفه ان ال 8 factor of 32 هعمل divided by 8. تمام، هيديني 1 to 32 divided by 8 equal 4. يعني ايه ده فاكتور لل 30؟ ان ال 8 فاكتور لل 32، يعني ال 8 اوريدي من ال 2 نمبرز اللي البرودكت بتاعهم بيديني كام؟ بيديني 32. يبقى برضو الريزلت سمبلست فورم عندي ايه؟ 1 to 4. طيب عندي 15 and 105 هيبقى 15 to 105. ال 2 numbers دول start with 5، يبقى هنعمل divide by 5 equal 15 divided by 5 equal كام؟ equal 3. 10 divided by 5 equal 2. 5 divided by 5 equal 1. طيب دي simplest form؟ لا، لان ال 3 هي فاكتور من الايه؟ فاكتور لل 21، او ال 21 من المالتيبلز بتاعت ال 3، يبقى هعمل برضو divided by 3 divided by 3 هيديني equal 1 to 7. طيب 16 and 128 هيبقى equal 16 to 128. طيب انا مش عارفه اعمل a by a، بس ال 16 دي divided by 4 وال 128 divided by 4. عرفت منين انها can be divisible by 4؟ ان هي ال 28 اللي هم 2 digits التنس واليونتس بتوعي النمبر اللي فيهم divisible by 4، يبقى النمبر كله divisible by 4. يبقى 16 divided by 4 وهنا divided by 4 هيبقى equal 16 divided by 4 equal 4. 128 ال 1 over 4 ما ينفعش. 12 over 4 equal 3. 8 over 4 equal كام؟ equal 2.
طيب هنا ال 4 و 32. ال 4 تمام هنعمل divided by ايه؟ divided by 4 عشان ال 4 factor من ال 32 تمام، ودي divided by 4 هيديني 1 2 8 عشان 8 times 4 equal 32. طيب في question تاني 2.7 ده بقى decimal 2.7 to 18.9. هنا في 1 decimal place هنا في 1 decimal place يبقى هعمل الاتنين times a times 10. طب لو كان هنا واحد فيه 2 decimal places واحد 1 decimal place هعمل times a times 100. تمام. طيب اعمل ايه بقى دلوقتي؟ هيبقى equal to 27 2.7 times 10 هتبقى 27 to 18.9 times 10 هيبقى 189. طيب انا اعرف دي divisible by كام ولا دي divisible بكام؟ طب اشوف دي divisible by 3 تمام، ودي ودي التو نمبرز دول مش even number يبقى مش هينفع by 2. طب دي divisible by 3 دي divisible by 3 لا هنعمل ايه؟ 9 plus 8 equal sorry divisible by 3 9 plus 8 equal كام؟ equal 17 plus 1 equal 18 وال 18 divisible by 3 يبقى هنعمل divided by a by 3 هيدينا 9 2 18 divided by 3 equal 6 9 divided by 3 equal كام؟ equal 3. الاتنين دول برضو لسه divisible by 3 dividing by 3 هيديني equal 9 divided by 3 equal 3 63 divided by 3 هيديني كام؟ هيديني 21 برضو لسه 3 هنا dividing by 3 هيديني كام؟ هيديني 1 2 7. طيب هل بقى في طريقة تانية عشان اوفر كل ده؟ يبقى انا كده عملت dividing by كام؟ 3 times 3 times 3 اللي هي 27. في طريقة عشان اعرف؟ في طريقة عشان اعرف بالاناليسيس زي ما احنا قلنا ايه فوق. طيب هنا بقى عندي هنا 5 and 9 over 4 تمام to 14.5. اولا 9 over 4 دي كده improper fraction يعني هنا كمان ممكن يبقى فيه mixed number. طيب 5 9 over 4 9 over 4 فيها الكام؟ فيها 2 8 over 4 equal 2 تمام، والريميندر عندي 1 over 4 فال2 هتتحط على ال5 هيبقى equal 7 and quarter تمام to 14.8.5. طب اعمل ايه؟ انا عندي الكورتر محفوظ اللي هو ال 7.2825 to 14.5. هنا عندي 2 decimal place وهنا عندي 1 decimal place هعمل times 100 هنا هعمل times 100 تمام، هيديني كام؟ هيديني 725 to 1450. طب اعمل ايه بقى؟ اول ما اشوف 25 و50 اعمل dividing by كام؟ by 25 وعلى الكالكوليتر واحسبها هيديني اعملها على الكالكوليتر 725 over 25 هيديني كام؟ هيديني 29 2 على الكالكوليتر 1450 over 25 هيديني 58. طيب انا عندي ال 29 ده برايم نمبر وال 58. طب ال 29 ده ال 58 can be divided by 29 ال 58 هي عبارة عن 2 times 29 يبقى أنا هعمل dividing by 29 هيديني 1 to A 1 to 2. بعد كده بيقول لي express in two different ways the ratio between each two numbers. طبعا أنا عندي ال different ways لل expressing ال ratio عندي إن أنا أكتب مثلا 1 to 2 اوكي أو 1 to 2 بالكولومز اوكي أو 1 over 2. فطبعا 1 to 2 البرونونسيشن بتاعها هي نفس ال 1 to 2 فانا هاخد اللي هي ال 2 ways اللي هي بتاعت الريشيو واللي هي as a fraction. طيب انا عندي 14 و 128 هاجي اقول هيبقى كده 14 to 128 تمام. طيب ال 14 دي dividing by 2 و divided by can be يعني divided by 2 can be divided by 7 and 14 طبعا تمام. طيب انا هاجي اعمل analysis او ان انا هعمل بكل بساطه كده اعمل ده dividing by 2 اوكي هيبقى equal 7 to 12 divided by 2 equal 6 8 divided by 2 equal 4 تمام.
يبقى انا عندي ده 6 to 64. طيب ال 7 وال 64، ال 7 وال 64 ينفع يعني ال 64 can be divided by 7؟ لا، لان انا عندي المفروض ان ال 64 can be divided by 8 اللي هي 8 times 8. تمام؟ هيبقى ده السمبلست فورم بتاعتي، فهيبقى can be represented as 7 to 64 اوكي، او 7 over 64 يبقى دي ال 2 different ways. طيب عندي هنا 2.4 و 18، هقول 2.4 to 18. طبعا عندي هنا decimal only one decimal place، يبقى هعمل هنا times 10 وهنا times 10. تمام؟ هيبقى equal 24 times 24 to 180. طيب ال 24 can be divided by 3 وال 180 برضو can be divided by 3 عشان ال 18 divisible by 3. فهعمل هنا dividing by 3 وهنا dividing by 3. هيبقى equal كام عندي؟ 24 divided by 3 equal 8. 180 divided by 3 equal 60. طيب دي لسه كده دي can be divided by 4 ودي can be divided by 4. هيديني 2 to 15. ودي كده السمبلست فورم لان ال 15 مش even number وال 2 ده prime number even، فمفيش اي common factor ايه ما بينهم. يبقى انا اقدر اعمل representing للريشيو between ال two numbers دول as 2 to 15 or 2 over 15. طيب بعد كده عندي 185 370، هيبقى 185 to 370. دي starts with يعني begins with 5 ودي begins with 0، يبقى ال two numbers can be divided by 5. هعمل هنا dividing by 5 هنا dividing by 5. تمام؟ هيبقى 18 divided by 5 equal 3 ومعنا 3 الريميندر بتاعت ال 18، هيبقى 35 divided by 5 equal 37. تمام؟ بعد كده ال 370 37 dividing by 5. تمام؟ فيها ال 7 اوكي and remainder 2 يبقى 20 divided by 5 فيها ال 4. اوكي طيب ال 37 the prime number can be يعني divisible by itself، ال 1 وال same number اللي هو ال 37. طيب انا عندي ال 37 plus 37 equal 74، يعني ال 74 دي can be divided by a by 37. انا هعمل كده 37 و 37. طيب انا لما ابقى بقى في الاكزام طبعا انا مش عارفه ان ال 37 مش واخده بالي ان هي تايمز مثلا 2 هيديني 74. اما يجي لي برايم نمبر كده في ناحيه اروح على الكالكوليتر واخده الرقم اللي هو ال 74 ده عاملاه ديفايدد باي 37. لو طلع whole number without remainder يعني كانت finite division تمام، يبقى هعمل البوست تيرمز بتوع الريشيو ديفايدد باي اللي هو البرايم نمبر ده زي ما انا عملت كده ديفايدنج باي ايه باي 37. طب لا طلع فيه ريميندر او طلع فراكشن او ديسيمال او حاجه زي كده يبقى ده ما ينفعش يتعمل ديفايدد باي ده باي البرايم نمبر ده، ويبقى كده دي السمبلست فورم بتاعتها. بس هنا كان بي ديفيزبل كان بي ديفايدد باي 37 فهيبقى عندي equal 1 to 2، فاعمل representing 1 to 2 or 1 over 2. طيب بيقول لي بقى write in the simplest form each of the following: half kilometer and 250 meters. طيب ال 250 meters طبعا دي هتبقى لو حولتها الكيلومتر، لو عملت conversion للكيلومتر هتبقى fraction، انا مش عايزاه يبقى fraction فهعمل converting من الكيلومتر للمتر. طيب انا عندي من الحاجات اللي هي الميمورايزد اللي المفروض ان انا احفظها ان half كيلومتر equal كام؟ equal 500 متر اللي هي equal half times 1a 1000. تمام؟ half times a times 1000، فالهاف كيلومتر equal 500 متر، والكوارتر اللي هي ال 250 والثري كوارتر اللي هو ال 750. يبقى انا عندي هنا 500 to 250، وطبعا مش هنحط بقى هنا units لان خلاص ال two terms of ratio بقوا with same unit. طبعا هعمل هنا dividing هنا 0 وهنا 0، ممكن اعمل 10 بس طبعا مادام في حاجات فيها 50 يبقى اعمل dividing by هنا by 50 وهنا by 50 هتبقى equal
ال 500 فيها كام 50؟ طيب احسبها ازاي لو مش معايا كالكوليتور mental math بقى؟ انا عندي ال 100 فيها 2 ايه 2 50s تمام. يبقى ال 500 هتبقى 5 equal to 5 times 2 هيبقى 10 ايه 10 times. اول زيرو هيضيع مع الزيرو تبقى 50 over 5 equal كام 10. طيب ال 250 over 50 0 over 0 خلاص. ال 25 over 5 فيها الكام؟ فيها ال 5. هتبقى 10 to ايه 10 to 5. طيب ال 10 to 5 دي ما انا عامل ممكن dividing by ايه، دي لسه مش simplest form. dividing by 5 هيبقى equal to كام to 1. ودي كده simplest ايه simplest form لان ال 1 و prime number. طيب بعد كده عندي 125 piasters to 5 pounds. طيب انا عندي الباوند او ال LE equal 100 piasters. اكتب كده الرول بتاعتي على جنب عشان ابقى شايفه، واجي هنا اعمل السبستيتيوشن بتاعي صح. يبقى ال 5 pounds هتبقى 5 times 100 equal كام؟ equal 500 ايه piasters. دي 5 pounds ماشي. يبقى انا عندي هنا 125 to 5 500. طبعا مش هكتب units، هعمل dividing by 25 لما الاقي كده حاجات زيروهات ولو فيها 50 يبقى اعمل dividing by 50، لو فيها 25 اعمل dividing by by 25 تمام. هتبقى دي ال 125 over 25 هيبقى equal 5 to تمام to 20. اوكي. طيب ال 5 وال 20 لسه فيهم highest common factor لان ال 5 factor of a factor of 20 هيبقى dividing by 5 هيبقى equal 1 to 4. بعد كده عندي 150 grams اوكي و quarter of kilogram. طبعا عندي برضو ال quarter kilogram اللي هو كام جرام 250 جرام. يبقى أنا عندي هنا 150 to 250 dividing by 50 اوكي هيبقى equal 3 تمام. 0 راحت مع 0 هنا 0 راحت مع 0. 15 over 5 equal 3. 25 over 5 equal كام؟ equal 5. هيبقى 3 to 5 الاتنين دول 2 prime numbers يبقى كده ال simplest form. بعد كده عندي 2 and quarter فدانز to 16 كيرات. طيب أنا عندي إن الفدان equal 24 كيرات تمام. طيب يبقى 2 and quarter times 24. طيب اللي هي هتبقى equal 2 times 4 equal 8 plus 9 plus 1 هيديني 9 over 4 times 24 dividing by 4 equal 1 dividing by 4 equal 6 هيديني كام؟ هيديني 54 كيراتس. يبقى ال 2.2 أو ال 2 and quarter فدانز هيديني 54 كيراتس to 16 كيراتس. I will type it without units خلاص. طيب dividing by 2 هيبقى equal 54 dividing by 2 equal 27 و 16 over 2 هيبقى equal كام؟ equal 8. طيب ال 8 وال 27 في common factor ما بينهم؟ لا خلاص كده يبقى دي ال simplest form ايه؟ simplest form بتاعتي. تمام. طيب هنا بقى بيقول using opposite figures. انا عندي هنا figure A في 3 circles تمام، وفيجر B في 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 circles. Calculate the ratio between the numbers of circles in figure A to the number of circles in figure B. يعني عندي 3 to 12. ال 3 ده prime number وهو factor of 12 يبقى dividing by 3 هيبقى equal 1 to A 1 to 4. طيب calculate the ratio between the number of circle in figure B to the number of circle in figure A and B. انا عندي هنا 3 وهنا 12 يبقى التوتال نمبر كام؟ حاجة اكتب هنا figure A equal 3 balls تمام. figure B
equal 12 holes، يبقى number of circles in A and B equal 3 plus 12 equal كام؟ 15 circles. تمام، سوري دي circles، دي circles. اوكي طيب عايز الريشيو between، يبقى الريشيو between the number of circles in figure B اللي هو كام؟ 12 to the number of all circles in figure A and B. يبقى عندي الريشيو هتبقى 12 to 15، في highest common factor اللي هو 3 ما بينهم، هيبقى equal كام؟ 4 to 5، ودي كده السمبلست فورم ايه بتاعتنا. بعد كده في word problem بيقول لي an accountant in a bank earns 2,000 pounds as a monthly salary. He spends 3/4 of his salary and saves the remainder. Find the ratio between what the accountant spends to his monthly salary. طيب أنا الأول هو يعني بياخد مرتب 2,000 pounds. تمام؟ طيب he spent 3/4، يبقى أنا لازم أجيب الأول اللي هو ال amount of money that already he spent. هقول money he spends equal 3/4 من الايه؟ من المانثلي سالري بتاعه اللي هو هيبقى times 2,000، هيبقى equal dividing by 4 over 4 divided by 4 equal 1، 2,000 divided by 4 equal 500. هيبقى عندي 3 times 500 اللي هي 3 times 5 equal 15، ونحط ال 2 zeros زي ايه؟ زي ما هما، يبقى he spends 1,500 pounds. عايز بقى هو الريشيو between he spends to his monthly salary، يبقى اللي he spends 1,500 to 2,000 dividing by 100 الأول، طبعا ال 2 zeros هتروح مع ال 2 zeros، هيبقى equal 15 to 20. تمام، 15 to 20 divided by 5 هيديني 3 to 8 3 to 4. يبقى ال ratio between what he spends هكتب هنا he spends to his salary هيبقى equal ده to ده. تمام، والريشيو في الاخر هتبقى 3 to 8 3 to 4. بعد كده عايز the ratio between what he saves to his salary. انا جبت already what he spends طلع 1,500، يبقى هو saves ايه؟ هو saves the remainder، يبقى هو بيعمل spending لل 3/4 of his salary and saves the remainder. طب ال remainder ده اللي هو ايه؟ كلمة remainder او more than او less than او difference دي كلها keywords للايه؟ للsubtraction. يبقى هقول money he saves، تمام، هتبقى equal كام؟ المانثلي سالري بتاعه كله minus what he saves، هيديني كام؟ هيديني 500 pounds. طيب هو عايز الريشيو between what he saves to his salary، هتبقى 500 to 2000. تمام، هكتب هنا save و salary، تبقى 500 to 2000 dividing by 100 هيبقى equal كام؟ 5 to ال 2 zeros هيروحوا مع بعض to 20، و already ال 5 factor of 20 هيبقى equal dividing by 5 هيبقى equal 1 to A 1 to 4. يبقى هو بيعمل ايه؟ هو spends 3/4 و saves ال 4. طيب the ratio between what he spends to what he saves. He spends how much? He spends to saves. تمام، he spends 1,500 to he saves 500 dividing by 100. تمام، هيدينا ال 2 zeros بيديهم مع بعض، هيدينا 15 to 5 dividing by 3 dividing by 5. ال 5 is a factor of 15 هيبقى equal كام؟ 3
2 1. وكده يبقى احنا جبنا الريشيوز بتاعه الايه بتاعه الاكاونتنت. طيب بعد كده بيقول لي a factory produces 5000 juice cans in 8 hours. مادام 2 different units يبقى كده احنا دخلنا في الليسون بتاع الريت. find the production rate per hour. تمام. هو الفاكتوري ده بيعمل producing لكام جوس كانز؟ بيعمل 5000 in 8 hours. يبقى بيعمل كام في 1 hour؟ يبقى انا هقول production rate هيديني number of cans اللي هو ال 5000 dividing by a by ال 8 ونشوف هتدينا كام. هنقول dividing by 4 ودي dividing by 4. تمام. ال 5000 dividing by 4 هيديني 1000. تمام. and 250 وال 8 divided by 4 هيديني كام؟ هيديني 2. ده even number can be divided by 2. هعمله divided by 2 وده divided by 2. 12 divided by 2 equals 6. 5 divided by 2 equal 2 ومعايا 1 remainder. 10 divided by 2 هيديني كام؟ هيديني 5. يبقى الريت بتاعي 625 ايه بقى؟ can per hour. juice can per hour وده هو البرودكشن البرودكشن ريت بتاعي. بعد كده السؤال اللي بعده بيقول لي a water tap حنفية is leaking يعني فيها تسريب مية 20 liters of water in 5 hours. يبقى هي بتسرب مية 20 liters of water in 5 hours. find the leaking rate of water per hour. please advise them. يعني ايه please advise them؟ طبعا احنا المفروض ان احنا نعمل saving للواتر عشان الواتر بيحصل لها reduction في العالم كله، فاحنا لازم نخلي بالنا من كل ميه ما يبقاش فيه ليكج. تمام. في اي حته في اي حنفيه لازم كلها تتصلح. خلاص. فاحنا هنعمل لهم advice في الاخر، بس نجيب الريت الاول. يبقى الليكينج ريت عندي equal ال 20 liters. تمام. بير ال 5 hours طبعا divided by 5 هيديني هيديني 4. دي هتبقى 1 فال1 مش هتتحط في الدينومينيتور. هيديني 4 liters بير hour. تمام. الادفايس please fix the water tap to save water. تمام. أو you must أو you should please you must أو you should fix the water tank. لحد هنا كده كان الاكسرسايز بتاع السكول بوك بتاعنا خلص. تمام. يا رب يكون المسائل سهلة وفهمتوا الشرح. تمام. لو عجبكم الفيديو لو سمحتوا اعملوا لايك للفيديو وشير، واعملوا لايك للبيج بتاعتي على الفيسبوك، وحاولوا ان انتوا لو عجبكم الفيديو توصلوها لاكبر عدد ممكن عشان الناس كلها توصل لها الفيديوهات دي. بالتوفيق ان شاء الله. وركزوا خلي بالكم من الديفيجنز والفاكتورز بتاعت الارقام علشان لازم تبقى كل ريشيو في السمبلست فورم بتاعتها. معاكم الكالكوليتر بس برضو لازم نخلي بالنا برضو ان الكالكوليتر ممكن تعمل اخطاء، فاحنا نخلي بالنا ونبص على الرقم هل الرقم ده معقول. لو عملناه كده باي منتال كده هيبقى منتالي هيبقى مظبوط ولا مش مظبوط. وربنا معاكم ويوفقكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.